أهلا أهل الجود والكرم، حللتم أهلا ونزلتم سهلا في رحاب المدرسة العليا للعلوم البيولوجية في الحفل الخاص باليوم العالمي للسرطان والمصادف لليوم الرابع من فبراير من كل عام، فأقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الأساتذة أبنائي الطلبة طالبات طبعا، أولا أشكركم جزيل الشكر على هذا التنظيم وعلى هذه الفكرة، هي فكرة جيدة في إحياء هذا اليوم. Monsieur, soyez les bienvenus. En conserve, nous nous attaquons sans relâche.